السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنكملو الكور ديال سباس فيكتوريال الموقع www.exomaroc.com. اليوم وصلنا في ابليكاسيون لينير، وصلنا للبارتي ديال نوايون. سي كوا سا نوايون؟ نشوفوها، ندير واحد البروبريتي وندير واحد الاكزومبل اللي غادي ابليكي لنا داكشي اللي غنشرحو. الوغ كما كتشوفوا لا ديفينيسيون ديال نوايون سوا اف اي او سو سباس فيكتوريال. عندنا اف دو دون اف ابليكاسيون لينير. كما كتشوف اف de E dans F et une application linéaire. Le noyau de F noté KERE. Ça fait كنلخصوه بحال هكا، بلاصه ما نكتبو نويون دو اف كنكتبو KER ديال اف. سي بيان. اي اون انسومبل هو واحد الانسومبل دو اليمون دو او دون واحد الايماج اي نول، الايماج ديال لا فونكسيون اي نول كما كتشوفوا هنايا ديفيني اون هكا. صافي. الوغ هو noyau de f égale x appartenant à E f de x égale 0. يعني خاصنا نحسبوا f de x نلقاو égale 0. غنشوفوا اكزامبل ونشوفوا كيفاش نديروا هادشي. الو شوفوا بروبريتي ديالنا. لو نويون دو اف اي اون سو اسباس فيكتوريال، يعني عندنا لو نويون دو اف دو اف اي اون سو اسباس فيكتوريال دون او. سي بيان. هادي هي البروبريتي الاولى. البروبريتي الجويه سواء اف واحد الابليكاسيون لينير كما كتشوفوا، فان اف انجيكسيون انجيكتيف فانها كتيكيفالي نويون ايكال زيرو. يعني الا لقيتي هاد النويون هذا ايكال زيرو، الا لقيتي هذا كيساوي واحد لا فيكت زيرو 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 زيرو، كتقول ان اف انجيكتيف. صافي. الوغ نشوفوا بيست اكزومبل اللي غادي ابليكي لنا هاد الشيء اللي شرحنا. الوغ عندنا واحد الابليكاسيون ديال اف دو ار اس 3 دون ار اس 4. كما كتشوف اف دو اكس ايغريك زد كما كتشوف ار اس 3، وعندنا واحد جوج ثلاثة أربعة ار اس 4، يعني اكس بلس ايغريك اكس موان زد، جوج اكس بلس ايغريك موان زد ايغريك بلس زد. الوغ نمونطريو كو ان اف نو با انجيكتيف. صافي. نبينو انها نو با انجيكتيف ولا انجيكتيف يوتيليزي او دروس. صافي. الوغ نبداو اول حاجه خاصنا نحسبوا كما العاده نويون دو اف. كيفاش غنحسبوا نويون دو اف؟ سي سامبل، كتحط ديما العلاقه ديالك. الوغ نويون دو اف نحطوها نويون دو اف ايكال كنحطو اكس اكس ابارطونون ا او. سي كوا سا اكس؟ اكس عندنا هنايا شكون هما هو ها هو اكس ايكغيك زد، يعني كنديرو هكا كنحطو اكس ايكغيك زد تساوي واحد جوج ثلاثة كينتميو ل ار اس 3. كما كتشوفوا او كينتميو ل او عندنا هنا او هي هادي هي هادي ار اس 3. صافي. الوغ كنديرو بحال هكا ليش كنحطو اف دو اكس. سي كوا سا اف دو اكس؟ اف دو اكس وهي اللي عندنا هنايا. اف دو اكس كتساوي نحطو هكا اف دو اكس اكس ايكغيك زد كتساوي لنا زيرو اف. سي كوا سا اف؟ اف وهو هذا هو ار اس 4، يعني كتساوي لنا اف دو ار اس 4. مشيو غير بشويه علينا، هنا ار اس 4 هنا ار اس 3. الوغ دابا نحطو المسائل ديالنا بشويه علينا. الوغ نبداو بهاد الكونديسيون هادي اف دو اكس ايكغيك زد كتساوي لنا زيرو ار اس 4. شحال غنلقاو؟ نديرو هكا. الوغ غادي نلقاو ان هذا كتساوي ار اس 4، يعني بحال قلتي كتساوي الفيكتور 0 0 0 4 المرات، يعني هذه كتساوي 0 هذه كتساوي 0 هذه كتساوي 0. كنحطوا لو كونديسيون ديالنا. اش عندنا تما؟ اكس زائد 1 زائد ايكغيك عفوا ايكال 0، اكس ناقص زد ايكال 0، جوج اكس زائد ايكغيك ناقص زد ايكال 0، ايكغيك زائد زد ايكال 0. ساهل. الوغ كما كنلاحظوا هنا غادي نجبدو اكس و ايكغيك. الوغ كما كنلاحظوا ان هنا ايكغيك شحال كتساوي؟ ايكغيك كتساوي ناقص اكس، و زد شحال كتساوي هنا؟ نجبدوها هنايا زد كتساوي اكس. صافي. الوغ الا عوضنا هنا اكس، الا عوضنا زد بناقص باكس تعطينا موان اكس، ولا عوضنا ايكغيك بناقص هنا تعطينا ناقص، يعني ناقص جوج اكس.
ناقص جوج اكس زائد جوج اكس ايكال زيرو. صافي، يعني اكس ما كتساوي لنا الزيرو، يعني ان اكس ايكال اكس. الو يعني اكس ايكال اكس. ما عندنا ما نديرو، حيت ما عندناش كنديرو نجبدوها. ما يمكنش انك تجبدها هنا تقول اكس كتساوي زيد. نو، حنا في الالجبر كنقولوا ان عندنا، شوف، معادله وحده، جبدتي ايكغيك صافي، راه ايكغيك ايكال موان اكس صافي، وهاديك زد ايكال اكس، ماشي اكس ايكال موان زد، اكس ايكال زد عفوا. صافي، بقات نمشيو ديما هكا. الو دابا غنحاولوا اننا نجبدوا اكس ايكغيك زد. سي سامبل هادشي، راه درناه في الايماج بحالو تقريبا. شحال كيساوي لنا؟ شحال لقينا اكس شحال لقيناها؟ شحال لقينا هاد اكس شحال كتساوي؟ اكس كتساوي اكس، ايكغيك شحال كتساوي؟ ايكغيك موان اكس، زد شحال كتساوي؟ زد كتساوي اكس. الوغ ها هو. الوغ دابا نحاولوا اننا نعملوا باش باكس. الا عملنا باكس شحال تعطينا؟ واحد ناقص واحد واحد. الوغ كيما كنشوفوا ان عملنا باكس لقينا الفيكتور ديالنا. الوغ دونك كتحط البروف كتقول له دونك نوايون دو اف ايكال فيكت ديال هذا واحد ناقص واحد واحد. سي بيان، نديرو هكا. الوغ دابا نشوفو واش انجيكتيف ولا ماشي انجيكتيف. الوغ كنشوفو لا باز ديال هذا شحال كيساوي. كما كنشوفو ان هاد لا باز ديالو هذا كيساوي لنا زيرو، كيساوي لنا واحد ناقص واحد واحد، كيخالف الزيرو، يعني واحد ناقص واحد كيخالف زيرو زيرو زيرو، يعني ما تحققش لو كونديسيون ديالنا، يعني ان نوايون دو اف ما كيساوي لنا زيرو زيرو، يعني ان اف ne pas انجيكتيف. صافي، لان ما لقينا زيرو زيرو. الديمونسيون ديال هادي شحال كيساوي؟ وهادو شحال كتساوي الديمونسيون ديال هادي؟ قبل ما نحددو الديمونسيون اش خاصنا نبينو؟ خاصنا نبينو ان هاد لا فيكتور سي اون باز. هادي الخطا راه كيوقع فيها بزاف الطلبه، كيبقاش فيكتور هنا كيحطو، لا راه خاصو يكون بعدا سي اون باز. عندنا هنا واحد ناقص واحد واحد و سي اون باز ولا نو با باز. هذا باز علاش؟ لانه كيخالف، حيت كيكون عندنا فيكتور واحد كما كتشوف، وزائد هنا ناقص واحد واحد. الا لقيتي، الا كان عندنا غير فيكتور واحد ماشي جوج، كنهضروش على جوج، الا لقينا واحد ولقيتيه كيخالف زيرو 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 فإن سي اون باز، فإن هذا باز، يعني ديمونسيون ديال كرف دو اف ايكال ان، يعني تصور لقينا هنا زيرو، غير اكزومبل، لقينا زيرو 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 زيرو. شحال الديمونسيون ديال هذا؟ قلنا ان زيرو زيرو نو با اون باز، هذا ماشي باز، زيرو زيرو ماشي باز، يعني ماشي باز، يعني هذا شحال بقى؟ زيرو، يعني ان الديمونسيون ديال نوايون اف ايكال زيرو. صافي، وإلا لقينا زيرو زيرو اش كيعني؟ كيعني ان ها هي، يعني ان نوايون دو اف لقينا انه كيساوي لو فيكت زيرو، كما كتشوف زيرو ار أس 3. صافي، إلا لقينا ار اكس 3 يعني انه انجيكتيف. ما لقيناش كيساوي زيرو كنقولو نو با انجيكتيف كما شفنا في ليكزومبل. سي سامبل. نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم، نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي، راه ساهله بزاف كيفاش كنبينوا انه نوايون. سي سامبل اشنو كنديروا؟ كنحطوا واحد الغولاسيون ديالنا نوايون دو اف ايكال اكس ايكغيك زد على حساب على حساب هاد لو كونديسيون اللي حطنا هنايا. عندنا ار اس 3 كنحطوا اكس ايكغيك زد، عندنا ار اس 4 كنحطوا اكس ايكغيك زد تي ولا شي حاجه، عندنا ار اس 5 اكس ايكغيك زد تي اكس، عندنا ار او كاري كنحطوا باكس ايكغيك اكسيتيرا. الوغ ابارتونون ا ار اس 3، الا كان عندنا هنا 3 فيكتور كندير اس 3 يعني هادي اف دو اكس ايكغيك زد، يعني هادو نيت اللي عندنا هنا ايكال 0 دو ار اس 4 هنا. هذا على ان عندنا كنشوفوا هاد ديال ار اس 4 هنا كنحطوا ار اس 4، عندنا ار اس 5 هنا كنحطوا ار اس 5. صافي، الوغ كنحطوا لو كونديسيون هادي وكنخدموا بها.
اف دو اكس ايكغيك ايكال ار اس 0 اس 4. يعني عندنا 4 زيروات، 1 2 3 4 0. فهذا راه عطينا الكونديسيون ديالنا 1 2 3 4 كنحطوهم هكا كيساوي 0 كنخدمو اكس كيساوي موان زد ماشي موان اكس، زد كيساوي اكس ماشي اكس كيساوي زد، راه اكس زد اللي كيساوي اكس صافي. وعندنا اكس ما عندناش القيمه ديالها، هنا اكس ايكال اكس. هنا عوضنا، شوف هنا اش درنا، شوف لي فهاد اشنو درنا هنايا. عوضنا هنايا بالزد، الزد راه هنا كيساوي اكس عوضناه باكس عطانا موان اكس. جينا لهنا ايكغيك عوضناه موان ايكغيك عطانا موان اكس. موان اكس ناقص موان اكس هي دو موان اكس، ودو موان اكس ناقص دو اكس عطاتنا زيرو. يعني ان اكس ما عندناش. وكان كان هنا عطانا هادشي كامل جوج اكس، يعني ان اكس كتساوي زيرو. يعني ان اكس الا عطانا هادشي كيساوي زيرو. اكزومبل عطانا هاد بحال هادي كانت بلس، نقولو هنايا بلس يعني عطانا موان صافي خرجناها عطاتنا بلس. يعني هنايا شحال عطاتنا دو اكس عطاتنا زيرو. يعني هذا تعطينا اكس كتساوي زيرو، يعني ان ايكغيك كيساوي زيرو وزد كيساوي زيرو. اكزومبل صافي زيرو زيرو، يعني ان اكس اكس ايكغيك كتساوي زيرو زيرو زيرو. الوغ فإن اش غنكتبو، فإن ها هي نويون دو اف ايكال شحال عطاتنا نويون دو اف فيكت زيرو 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 صافي. إلا عطاتنا هنا زيرو زيرو فإن زيرو زيرو دونك نكتبو هكا دونك اف اي انجيكتيف اف اي انجيكتيف. الوغ صافي حيت لقينا زيرو زيرو. شحال من باز هنا؟ زيرو زيرو نو با باز، يعني أنا ما عندنا حتى باز. يعني أنا الديمونسيون ديال نويون دو اف ايكال زيرو صافي. الوغ نتمنى لكم واحد الموفق، نتمنى لكم فهمتوا هاد البارتي سي سامبل ساهله بزاف. الوغ نتلاقاو في كل جديد ان شاء الله بالنسبه للاسباس فيكتوريال ابليكاسيون لينيير.